مش في سلة بيض حيرت مصر كلها زمان لدرجة انه اتضرب بيها المثل، حسبة بيرما. ايه بيرما دي؟ بيرما طلع ان هي قرية في محافظة الغربية. بيقولك يا سيدي ان كان فيها واحدة ست زمان كانت بتتاجر في البيض. في يوم جمعت البيض كله بتاع الشهر وحطته في سلة وخرجت بيه من البيت علشان تروح تبيعه في السوق. وهي ماشية خبطتها عربية من بتوع البشوات، فطبعا السلة وقعت منها على الارض والبيض كله اتكسر. الباشا قام نازل من العربيه وقال لها يا ستي خلاص ما تزعليش، انا هعوضك وادفع لك ثمن البيض. وراح سائلها هو السله دي كان فيها كام بيضه؟ ويا ريته ما سال، لان الست ما قالتلوش السله كان فيها كام بيضه، دي قالت له عمليه حسابيه لو حفيده اينشتاين بنفسه ما كانتش هتقولها كده. ركزوا معايا بقى، قالت له عدد البيض لو قسمته على 4 هيتبقى بيضه، ولو قسمته على 5 هيتبقى بيضه، ولو قسمته على 6 هيتبقى بيضه، ولو قسمته على 7 لا، المره دي بقى مش هيتبقى حاجه. ايوه يعني السله فيها كام بيضه حضرتك؟ ما هو الراجل ما عرفش يحسبها برضه. الناس اتجمعت حواليه حاولوا ان هم يساعدوه بس برضه ما عرفوش. يا ستي ما تقولي السله كان فيها كام بيضه وخلصينا، عايزين نروح. الست ابدا، اعرفوها انتوا بنفسكم. الموضوع كبر قوي ووصل للناس اللي في القرى اللي جنبهم، وحاولوا هم كمان انهم يحلوها وبرضه ما عرفوش. فين بقى بعد محاولات كتيره جدا قدروا يعرفوا ان السله دي كان فيها 301 بيضه. بس انا بقى نفسي اعرف هم وصلوا للحل ده ازاي؟